السلام عليكم خوتي خواتاتي. هاد الثلج من جديد جانا، شتو الثلج؟ ها الثلج الدنيا كي دايرة. ها انا خاصكم حرية هنا، ها وسط الثلج شهر 4. واش شتو شهر 4 كاين الثلج عباد الله؟ واش شهر 4 فيه الثلج؟ لا اله الا الله. صبرك يا رب، صبرك يا رب. هذا الشيء اللي كتشوفوه دابا هذا هو الثلج ديال هنا في السويد. لكن الدنيا بيضة وزوينة مثل قلوبكم البيضاء. هذا الشيء اللي كتشوفوه.